عليكم، مرحبا بكم في القناة تاعي المتواضعة. اليوم جيتكم بمقبلة فاتح شهية، حاجة جديدة ماشي موالفة نديروها في بلادنا. تعتبر هندية باكستانية يديروها هما، ولكن حاجة رائعة. المكونات تاعها كالآتي. هنا عندي البصل، الحاجة اللي كنت درتها البصل درت له شوية ملح، مغرفة تاع الزيت، وخليته يقعد باش يطلق الماء تاعو. صافي، عندي هنا زوج حبات بصل. الحاجة اللي مليحة انها هديه، يعني نتوما تتحكموا في المقادير، ديروا قد ما حبيتوا. هذا البصل هو المكون الرئيسي، واسمهم onion bhaji، onion البصل. صافي، البصل لازم هو المكون الرئيسي. وهنا عندي الفارينه تاع الحميصه اللي نديروها في الكارنطيطه. هنا عندي زوج بصلات، ندير حوالي 100 غرام. هنا عندي الحشيش، الحشيش يعني ديروا قد ما قدرتوا، او رايح يعطي لها بنه ما شاء الله. حشيش وشوية وريقات تاع نعناع خلطتهم. عندي هنا حبه بطاطا سكرفشتها هكذا. وهنا عندي شوية تاع السلق، يعني حوالي نص ربطه تاع السلق، غليتها شوية برك في الماء حتى ولات طرية، وشوية تاع الملح والعقاقر. bien sûr تسحقوا الملح، وما تنساوش باللي درت الملح في البصل باش يطلق الماء تاعو. عندي نص مغرفه قزبر، عندي مغرفه صغيره، نص مغرفه صغيرة قزبر، مغرفه صغيرة تاع كمون، مغرفه صغيرة ماشي معمره تاع الكركم، عندي مغرفه تاع بابريكا، وهذا اللي من اللور على راس المغرفه فلفل دريس حر. يعني هاد ال onion bhaji يجوا حارين، لا كنتو ما حبيتوش ديروهم حارين ما ديروش، استغناو على الفلفل دريس. حاجة تاني، هما onion bhaji، يعني ال onion البصل هو المكون الرئيسي. تقدروا ما ديروش البطاطا، ما ديروش السلق، تقدروا ديروهم غير بالبصل برك والمقادير الاخرى. تقدروا ديروا غير البطاطا تستغناو على السلق، تقدروا ديروا غير السلق تستغناو على البطاطا. هذا يرجع لكم ليكم. كاين ناس واحد اخرين، يعني هما كيما حنا نديروا طعام، ولا في الجزائر كاع يديروا طعام، ولكن كل جهة كيفاش ديروا. هما تاني في الهند هو هذا هو المكون الرئيسي، البصل والفارينه هذه تاع الحميصه، والباقي كل جهة واش يديروا كما قلت لكم. وعندي هنايا 4 فصوص تاع الثوم. الحاجة الاولى اللي درتها كما راكم تشوفوا، البصل قطعته هكا شرائح رقاق، درت له مغرفه صغيرة تاع الزيت ودرت له الملح وخليته واحد نص ساعة باش يطلق روحه. هنا نقطع له، نواسيلو هاد الثوم هادية. 3 4 فصوص تاع الثوم. تزيدوهم له وتستعملوا يديكم في هاد الاخر هادي هكذا. لازم البصل يطلق كاع يتيك الماء تاعو باش ما نستعملوش كمية كبيرة تاع الماء. هكذا كما راكم تشوفوا نزيدوا عليه الحشيش. انا عندي تقريبا ربطه حشيش ووريقات تاع نعناع هنايا، يعطي لها ذوق ما شاء الله. وعندي البطاطا، يعني مليح نديروا لها البطاطا خاصة للدراري. والسلق تاني حاجة صحية، ولكن كما قلت لكم تقدروا تلعبوا بها كما حبيتوا. هكذا خلطوا، لازم الماء كاع يتيك يخرج باش ما نضطروش نستعملوا كمية تاع الماء. حاجة جد سهلة، حاجة جديدة علينا، يعتبر فاتح شهية ينحط على الطابله. هكذا ومن بعدك نديرو كاع العقاقر تاعنا على خطره. هكذا الملح ما نزيدش حتى ندوق، خاطرش كما قلت لكم كنت درت الملح في البصل من الاول. bien sûr المقله تاعكم تكون تسخن. انا راني وجدت لهنا المقله، راني درتها تسخن déjà. خرجوا كاع يتيك الماء اللي في البصل اللي في السلق هكذا باش ما نضطروش. نستعملوا الماء، غير لا كانت ناشفة باش نستعملوا الماء. هكذا عندي حوالي 100 غرام تاع فرينه تاع حميصه، ونطمها. رايحين تحصلوا على هذه. ندوقها انا شوية باش نشوف على الملح. نزيد لها شوية ملح هكذا. تقدروا هاد هكذا توجدوها، وتقدروا حتى كي قريب تاكلوهم طيبوهم، يعني دوقها في رمضان نقدروا نوجدوها، وكي قريب نقلو البوراك تاعنا نقلوهم ونحطوهم على الطابله تاعنا. هكذا تتاكدوا باللي الاخر تاعكم راهو سخون، الزيت تاعكم راهي سخونة. هكذا حاجة اللي مليحة كي ديروها طيب تمد لكم شغل اشكال مختلفة. مازال ما سخنتش مليح الزيت تاعي، لازم تسمعوا لها غير ترموها شغل دير الحس. انا مازال ما سخنت الزيت ديالي مليح. هكذا حبيتو ديروهم كبار، حبيتو ديروهم صغار، كيما حبيتو. دوك تتشوك لكم هذه الحاجة المليحه، شغل يخرجوا اشكال مختلفة. من الاحسن باليد، يعني اللي حب يدير بالمغرفه يدير بالمغرفه. وبعد ما يطيبوا نديروا عليهم شوية تاع الحشيش، القارص، ولا كانت عندكم une sauce في الدار، كيتشوب، ولا تقدروا تاكلوا بهم. هما يديروا ال mango chutney، عندهم واحد la sauce يخدموها بالمانغو. وقد ما حبيتوا كمية كبيرة زيدوا في البصل، زيدوا في البطاطا، وزيدوا في العقاقر. هكذا لازم يتحمروا، ما نتقلقوش عليهم، ما نديروش نار قوية بزاف باش يطيبوا شوية. هذه الاولى اللي درتها باش نوري لكم. هكذا دوك انايا نكمل نقليهم هكذا، نطيبهم، وكي يكملوا يطيبوا نوريهم لكم في طبق التقديم. هاملك ال onion bhaji تاعي بعد ما قليتهم كيفاش خرجوا. ان شاء الله تجربوهم، وماذا بيا تجربوهم على خاطرش حاجة جديدة في بلادنا، احنا ما نطيبوهمش. وتاني فرينه تاع الكارنطيطه تاع الحميصه احنا ما نستعملوهاش في الاكلات تاعنا. ماذا بكم تجربوها في هذه المقبلة هذه. راني نستنى في التعليقات تاعكم، اللي يديرها ماذا به يقول لي كيفاش خرجت له. كيما راكم تشوفوا يخرجوا خفاف، يخرجوا ما شاء الله، كل حاجة راهي لداخل وكل حاجة طيبة. كما راكم تشوفوا في البخار مازالهم سخونين. ما تنساونيش بالاعجابات تاعكم، باللايكات تاعكم، بالمشاركة في القناة تاعي، بارطاجيو les vidéos تاعي. جزاكم الله خير، وصحة فطوركم وصحة سحوركم. نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. في امان الله.